ولا في. نجرب نعمل بث مباشر. اي اي. وين يا جماعة؟ جماعة جوا. صح، شو اسمه جينا مثلا بس. بنجرب نعمل بث مباشر. الري فرجيني راسك. إن شاء الله يزبط معنا. إن شاء الله يزبط. لا قلت لك تبوسنا الكاميرا. والله خيتي ماني، هات فوت لجوا. شو هلا هون شو؟ هذا هون نبع كمان. نبعين جاي من الغرب. واحد شي متر، نص متر، وواحد غمقه شي 6 متر، اخره معمر حيط. ايوه هون. تعديلا هلا. وعدد الينابيع المتوقعين لما يجوا على العين 1 2 3 4 5. 5 ينابيع. ايوه. صور هيك لهون. من جوا. شحن. هذا بصورك انت مطلع. صورتنا. هات ايدك يا عمي، يلا قولوا الله. اي عمل ايه. يلا قمتوا قمتوا رفعتوا. يلا يلا مش الحال، مش الحال. يلا يعطيك الف عافيه. وهي المعلم جمال ما ينظف بوز العين المزراب الاساسي. وهون لاقوا وهي شط فيها طمي مليانه. وهذا المعلم رفيق هلا قاعد هون معرب، بس بده مين يطلعوا، بده ونش، بدنا بطحة عرق حد يرد علينا. يلا. وهون فتحة الثانية للعين. والله ما حد يرد علينا. كيف بيرجعوها على العادة؟